أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارية ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. सदक़ अल्लाहुल अज़ीम। वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसी मज़ीद मुफीद वीडियोस के लिए पेज को फॉलो करें।